حاجات بلاش تعرفها عن قصة براك وابوه. شيف براك اللي اتعرف بابتسامته في العالم كله بيمر بواحدة من اصعب الازمات بعد ما ابوه خد منه كل حاجة. القصة بدأت لما حصل زلزال تركيا اللي شفنا براك اول داعم لضحايا الزلزال بكم غير عادي من المساعدات. اسماعيل أوزدمير والد براك وشريكه شاف ان براك كده بيهدر فلوسهم وحاول يمنعه بكل الطرق، لكن ده ما خلاش براك يتراجع، ومن هنا الصلة اتقطعت لحد ما صحينا على خبر ان العلامه التجاريه لبراك وكل المطاعم اللي بيمتلكها اتباعت بملايين لصالح اجنبي. بعد ما ابوه انكر ان ليه اي صله اتعرف ان هو اللي عمل كل ده، وطلع براك في فيديو قال انه رفع على ابوه قضيه نصب واحتيال، ومن هنا الناس اتقسمت. لان ابو براك طلع رد وقال انه صاحب فضل على ابنه وان هو اللي اسس كل المطاعم دي ويحق له انه يبيعها، وكمان قال ان براك كان بيتصنع في كل الخير اللي بيعمله بس عشان الدعايه والشهره. برغم شده الازمه والحاله الصحيه والنفسيه اللي براك بيمر بيها الا انه باع عربيته عشان يقدر يبدا في تجهيز مطعمه الجديد والوحيد. الحكايه دي حصلت عشان تاكد لنا حاجتين: ان الوصول للقمه عمره ما كان ضمان لعدم السقوط، وان مهما مرينا بمواقف بشعه وحسينا انها النهايه فالحقيقه ان انت بس اللي بتقرر امتى تبقى النهايه، وان مهما كانت الوقعه شديده احنا دايما نقدر نبدا من جديد. انت بقى مصدق براك ولا ابوه؟